السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة وعافية. اليوم إن شاء الله من مطبخ هبة كويزين راح نشارك معكم وصفة لعجينة رائعة، عجينة للبيتزا ومختلف الفطائر المحشية. للناس اللي يحبوا البيتزا بعجينة قطنية، هذه وصفة مثالية ورائعة، أكيد راح تعجبهم لما يجربوها. أنا شخصيا من اللي جربتها وليت معتمدتها وما بدلتهاش. لتحضير هذه العجينة أول شي راح نوضع كأسين من الماء الدافي أو الحليب الدافي. أنا استعملت الماء ورايحة نضيف حليب البودرة، نتوما إلا استعملتوا الحليب ما راحش تضيفوا حليب البودرة. هنا ضفت ملعقة ونصف خميرة العجين، نعاود نأكد الماء يكون دافي. هنا ملعقة شوية سكر، ملعقة نتاع سكر نخلطه. ملعقتين حليب بودرة، نتوما الا استعملتوا الحليب ما راحش تضيفوا حليب البودرة. انا مادام استعملت الماء ضفت حليب البودرة. ملعقتين اكل مارغرين. هنا راح نضيف ملعقتين زيت ونزيد نضيف ملعقة خل، الخل الأحمر أو الأبيض كما تحبوا. بيضة واحدة والملح، ونخلط المقادير مليح بهذا الخلاط اليدوي. وكإضافة اختيارية حبيبات نتاع سانوج، تحبوا ديروهم تحبوا ما ديروهمش، أنا متعودة نضيفهم وتعجبني ريحة السانوج في العجينة هذه. ثم الكيس نتاع الخميرة الكيميائية نضيفوه مع الفارينة، ونبدأ نضيف الفارينة تدريجيا ونخلط بالخلاط اليدوي. هنا لازم نستعمل يدي، ما العجينة ولات صعب باش نخلطها بالخلاط اليدوي. راح نزيد نضيف الفارينة حتى نوصل للقوام اللي راني حابته. هنا العجينة ولات تلاصق في اليدين، استعنت بشوية ما دافي باش زدت لميتها. راح نخليها ترتاح لمدة 15 دقيقة. خلاص راح نغطيها ونخليها ترتاح لمدة 15 دقيقة. هاي خلاص 15 دقيقة فاتت. أنا هنا راني مسرعة الفيديو باش ما يجيش الفيديو طويل. وديما بالماء دافي، نعاود نأكد الماء لازم يكون دافي. هنا راح نبدأ نضيف لها شوية ماء. العجينة لازم يكون القوام نتاعها نفس القوام نتاع عجينة السفنج. هنا راح نبدأ نضيف شوية بشوية بشوية الماء دافي، غير بالقطرات، غير نبلل اليد ديالي وندلك حتى نطلقها وتولي القوام نتاعها كيما عجينة السفنج.
ما لازمش تجي قاصحة او صلبة. العجينة هذه تتطلب شوية دلك وشوية مجهود. باش تجي عجينة قطنية وخفيفة لازم لها شوية دلك. انا ما حبيتش نستعمل العجان، استعملت يدي وما هيش شرط يكون العجان. انا هاني عجنتها قدامكم غير بيديا، ما استعملت لا عجان لا حتى حاجة. خلاص راني نشوف بلي العجينة وصلت للقوام اللي راني نحوس عليه، نفس عجينة السفنج، يعني تجي مطلوقة ما تجيش قاصحة. باش تجينا خفيفة لازم تكون مطلوقة. راح نغطيها ونوضعها تختمر في مكان دافئ. بينما العجينة تكون تختمر أنا راح نحضر صلصة لهذه البيتزا. هنا عندي مقلاة وضعت فيها شوية زيت، شوية بصل محكوك والثوم، وراح نخليهم يتقلوا شوية مع بعض. بعد ما تقلى البصل والثوم ضفت لهم الطماطم المحكوكة، وراح نخليها هي تاني تتقلى شوية. ضفت وريقة نتاع رند وزدت معلقة نتاع طماطم مصبرة. درت شوية هريسة حارة، ماشي بزاف، ما كترتش، مانيش حابة حارة بزاف. وهنا معلقة نتاع صلصة الفلفل الأحمر، تقدروا تستعملوا فلفل أحمر توابل، حبيت نضيفوه باش اللون يجيني أحمر، تاع الصلصة تجيني حمرة بزاف. هنا التوابل استعملت إلا الملح والفلفل الأسود فقط. هنا درت رشة نتاع زعتر، وراح نضيف ملعقة صغيرة نتاع السكر باش ننزعوا هذيك الحموضة نتاع الطماطم باش الصلصة ما تجيناش حامضة. خلاص الصلصة تاع البيتزا راهي جاهزة، وطفيت عليها النار، وبعد ما طفيت عليها راني نضيف لها التونة المعلبة، لاني حبيت البيتزا نتاع اليوم نحضرها بالتونة. هنا العجينه بعد ما خمرت راح نبلل الايد نتاعي بالماء سخون، غير نبلل باش ما تلصقليش العجينه في يدي.
نكسر لها الخمور ونقطعها على 2. انا جاتني وحده كبيره ووحده صغيره على حسب الصواني اللي رايحه نستعملهم. غير نبلل الايد نتاعي ونمشي العجين في الصينيه حتى نوزعها بالتساوي كامل في الصينيه. هذه المرحلة مهمة جدا. بعد ما وزعت العجين في الصواني راح نغطيها ببلاستيك ونخليها ترتاح على الأقل مدة 15 دقيقة. هذا راح يساعد باش العجينة تجينا خفيفة ومهوية. بعد ما ارتاحت العجينة راح نوزع الصلصة في كامل السطح تاع العجين. الجبن استعملت جبن الطلي، ما استعملتش هذاك الفخوماج غابي سبيسيال بيتزا، هذاك الام تاعي ما تحبوش ما استعملتوش. كما تعرفوا حنا النساء اللي نطيبوا في الكوزينه ديما كي نجيو نديروا بيتزا واحد يقول لك ما ديرليش فيها هذه وواحد يقول لك ما ديرليش بهذه، يعني نحاولوا نرديو كامل الاطراف. مثلا الفلفل عندي وما استعملتوش، انا ما نحبش البيتزا فيها الفلفل. هذه هنا لي زونشوا راح نوزع شويه. عندي هاد الكميه راح نوزعها كامل السطح، وزيد درت لها شويه زيتون خضر. وهذا شويه كاشير مقطع، الاخ تاعي يحب الكاشير. كما قلت لكم نحاولوا نرديو كامل. هي البيتزا كل واحد وكيفاش يبغيها، الاذواق تختلف. وهنا زيد كملت لها شويه زيتون كحل. بيتزا صراحه بدون زيتون كحل انا بالنسبه لي ما هيش بيتزا. البيتزا هذه هي بعد ما خرجت من الفرن. لو كان هذاك الفرماج ربي من الفوق تجي شابه اكثر، ولكن انا ما درتوش، الام تاعي ما تحبوش، سي دوماج. المهم هذه هي البيتزا بعجينه القطنيه، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. عجينه خفيفه وهايله. اذا عجبتكم لا فيديو بارطاجوها مع اصدقائكم، ديروا لنا جيم، ديروا لنا كومونتير، ديروا لنا بارطاج، اي حاجه دعمونا بها ما تبخلوش علينا. نلتقي في فيديو اخر مع وصفه اخرى ان شاء الله. دمتم في رعايه الله والى اللقاء.